حلا الميلفوي بنكهة dulce de leche كتير طيب. تعالوا نعمله مع بعض بطريقة كتير سهلة، حتى لو ما كنتي فنانة بعمل الحلويات رح تعرفي تعمليه. بنجيب رقائق ال puff pastry وبنقطعهم بهذا الشكل وبخوشهم شوي بالشوكة مشان ما بدي اياهم ينفشوا، ورح احط عليهم ورق زبدة. رح اضيف عليهم صينية تانية بنفس الحجم منشان ما ينفشوا حبات ال puff pastry، ودخلهم على الفرن لحتى يتحمروا. الكريمة رح استخدم ظرف كريم كاستر جاهز، وضيف عليه حليب واخفقه، وبعدين بضيف عليه علبة قشطة وكريمة التوفي أو dulce de leche. بخفقهم لحتى يصيروا معي كريمي بهذا الشكل، وبشكل طبقات من ال puff pastry والكريمة. وإذا مو متوفرة عندكم كريمة الكاسترد الجاهزة فيكم تعملوها على إيدكم، منزلة طريقتها أنا قبل هلأ. وآخر شي مندوب شوكولا بالميكروويف، ويفضل نوع شوكولا كتير طيب منشان تستمتعوا بالنكهة أكتر. ومنزين حبات ال puff pastry ال mille-feuille بشوكولا بيضاء. وإذا حبيتوا الطريقة لا تنسوني من ال like وال comment الحلو مثلكم، وتتابعوني لتشوفوا كل جديدي. سلام.